اليوم راح ناخذكم بجولة بالأسواق التاريخية لمدينة بورصة. بعد ما أخذنا فكرة عامة عن بورصة بالفيديو السابق، وإذا كنتم ما شاهدتوا الفيديو السابق فالرابط موجود بصندوق الوصف. واليوم رح نروح بجولة جميلة حتى نشوف تفاصيل أسواق بورصة القديمة. دخلنا هسه السوق المواد الغذائية والمكسرات والمجففات والخضرة همينة موجودة. السوق يجنن، الريحة والأكل كل شيء شهي. شوف الزيتون، أشكال أنواع، خاصة سوق الخضرة. Bakabilirsiniz tabii. Yani çocuk olmasın, bak annem tembih görmüş, özenmiş. اشترينا عرموط من هذا اللي يصير صغار مثل مالتنا العراقي. احنا بس عندنا هيك شيء بالعراق، يصير كلش طيب، حلو عسل. هنا ما كثير موجود هنا بتركيا، بس شفنا واحد دا يبيعه فاخذت منه حتى بدون غسل. استخدمت طريقة الآباء، كنا نروح بالسوق فما مغسول، امي ما تخلينا ناكله، ابوي يقول بس هو لهيجي واكلوا بسم الله. طبعا احنا مستمرين بعملية اكل العرموط. اخر شيء وقفنا اني وقتيبة هنا يم النفايات على مود نحط اليبقى، ومستمرين بالاكل وراح نخلصه الى ان نوصل الفندق. اما قتيبة اصلا كل شيء ما يبقي منه غير بس العودة، ياخذه هيجي وبعدين ياكلها كلها. هذا ابن البطة السوداء، هذا الأسود سامعين بيه دائما اللي يقولون ليش أنا ابن البطة السوداء. دائما أكو واحد من الأخوة اللي هو يصير خطية ما حد مهتم بيه، عادة يكون الوسطاني مثل حالاتي. فأنا هو ابن البطة السوداء، هو الوحيد اللي هنا. لا والله أكو واحد لاخ. هذا سوق الجبن على ما يبدو، وشغلات الريوق، الفطور الياباخ خياباخ بعد هنا. يا سلام يا سلام، هاي الباسترما التركية والجبن بقى هناك شلون مقصقصيها. بقى هنا البقوليات، هذا العسل والمربيات. الله بسم الله ما شاء الله. شوف هذا العسل ذهب، ذهب مو عسل والله، أبك ذهب سبحان الله. هاي هنا البهارات، بقوليات، الحمص، الفاصوليا هاي الكبيرة، هاي الجامبو هنا هم عندهم. Merhabalar, hoş bulduk. هذا كيلو العسل ب50 دا يبيعوه، اكو ب45 حسب نوع الورد. طبعا هاي هنا ب70 حسب نوع الورد يبيعون العسل. طبعا هذا المكان هنا
هو مكان قديم. اول شيء شفناه من برا قلنا هذا شنو، انا عبالي هم خان، بس طلع هو السوق مغطى، القبب الموجوده به بعدها قديمه. طبعا يعني واحده من الاسباب اللي تخلي الانسان ينتقل على بورصه هو هذا السوق. هالقد حلو وممتع بشكل. بقى المجففات مالتهم هوش بولدوك، هاي الاجبان اللي بيها عفن يصير، او اللي يسموها البلو تشيز. هذا سوق الريوق او سوق الفطور، يعني كل شيء تريدوه يخص الفطور موجود هنا، يجنن المكان الصراحه، موجود بنفسه بالطز بازار. شوفوا الكرز، بسم الله ما شاء الله. كيلو مالته هذا ب15، هذا الجامبو اكبر شيء يعني. هاي الجوجة، طبعا السوق كلش كبير مغطى، الحلو بيه كل شيء موجود، اي شيء تريدون. وهذا بازار موجود يعني طول الوقت، مو يوم واحد خلال الاسبوع. هذا بالطرشي، الريحة تجنن. باي هلا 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 هلا. طبعا قتيبة يعوف كل شيء ولازم يصور البطيخ، إذا شفتوا كل شوية بطيخ فهذا بسبب حبه الشديد للبطيخ. هذا هو السلق، للي ما يعرفه. اكثر الدول العربيه ما كل شيء يعرفوه، احنا بالعراق نعرفه، يمكن بالشام موجود. هو هذا السلق من عائله الكيل، فهو كلها من نفس الصنف. شوف هاي الطماطة قد حلوه. هاي لقينا هنا ماي سبيل نغسل، وعشان نشوفه هنا حاطين هاي الشتلات مال الزرع. بشوف الفلفل، هذا الفلفل يصير حار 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 كلش. هذا شوية أطول الذي يصير الفلفل الأخضر. عندنا هنا العنب. أسواق بورصة الموجودة بمركز المدينة القديم كبيرة ومتنوعة، متداخلة ومتصلة مع بعضها. وأسواق بورصة ضروري تكون ضمن قائمة الأماكن اللي لازم تزوروها خلال زيارتكم إلى بورصة.
هذا احنا نسميه حب الثول. يعني الثول يعني الغباء عندنا بالعراقي. احنا هاي اللي ياكله يقولون يصير غبي، فاحنا كنا وايد ناكله بالعطله الصيفيه. بس يعني الحمد لله طلعنا وتخرجنا من الكليات، شلون ما ادري. بس بعدين طلعت النظريه هاي كلها غلط، طلع هو يقوي الدماغ. يعني الموضوع كله بالمقلوبي. بس اهلنا شكلهم كانوا يقولوا ان هذا حب الثول حتى لا ناكله ونوسخ القاع. بس هو كلش طيب اصلا، كلش مفيد للدماغ، الدهون اللي يبيه. فهاي النظريه طلعت كذب. تشتهر بورصة بإنتاج الكستانة، واحدة من أكبر المدن اللي تنتج كستانة بتركيا. ويسوون من عندها حلويات، أشكال، كيك، كل اللي تخيلون ممكن يسوون من عنده من الكستانة. هذا هسه هنا محل مسويه بشكل مربى، إذا تشوفوها هاي يحطوها بشكر، يعني مثل الشيرة يعني، ويحطوها يحفظوا بيها وياكلوها مثلا بالريوق كحلا، ويا الجيمر يقدموها. كلش طيبه. طبعا من تجون هنا لازم تاخذون كستانه وياكم او تعطوها هدايا لاحد من اهلكم او قرايبكم. يعني تشوفون محلات مرتبة صراحة موجودة هنا. ملابس المحجبات هيجي يعني بها حديثة وفاشن، على الفاشن يعني جديدة. شوف هذا محله، الألوان، التنسيقات مرتبة. تعرفون انه ببورصة موجود سوق خاص بس للخاوليات او المناشف او البشاكير، شوف شو تسموها انتم بمختلف التسميات. المدينة مشهورة بصناعة هذه الخاوليات او المناشف. فهسه راح ناخذكم بجولة بهذا السوق. طبعا البناء كلش حلو مسويه، السقوف، الأرضية، الداخل مات كلش حلو. شوفوا هاي الأسعار هسه عندنا 25 ب20 وب15. طبعا يعتمد على ثخن الخاولي. أسعارها كلش زينة الصراحة. شوف هذا أجاب الميم، هذا الواحد مالته بو فياته يرمي يدا يرمي بيشمه. Onlar 20. يرمي bu neden 25 يعني؟ kalın bakayım بعجبه nasıl. خان طبعا هذا ورا الغسل يثخن وبيه تطريزات اكو. طبعا هذول بعض الناس يستخدموا خاصه العرايس. طبعا اكو بيها يعني هو الخاوليات المفروض طبعا كل ما يكون بيها هذا الشغل اكثر تاخذ مساحه من التنشيف. bunlar mı؟ الاسعار مالتها يعني الصراحه رخيصه، هي مو غاليه. بس طبعا اغلى شيء عندهم 35 يصير اثخن شيء. بس الالوان طبعا اكو اشياء بيها نقشات، بس المشكله النقشه من يصير بيها نقشه ما تنشف زين.
بس عدا هذا هي كلش حلوه. المناشف الاكبر دا يبيعوها على 60 ليره. المحلات هنا بصورة عامة الموجودة بالخانات وبالأسواق هذه تعزل تبدي على الساعة 7:30 مثل ما تشوفون الناس، لأنه ب8 ولا واحد يبقى مفتوح. احنا هسه موجودين بكوزا هان، واحد من الخانات القديمه غايه بالروعه. هسه راح ناخذكم بجوله بهذا المكان الساحر. لا يزال هناك العديد من الخانات القديمة الأصلية في السوق، بما في ذلك كوزا هان القديم الساحر الذي بني في عام 1451. وإذا تسألون شنو معنى كوزا؟ كوزا معناتها دودة القز، وهو الدودة القز اللي يطلعون من عندها الحرير، فهو أخذوه هذا الاسم حتى يكون مثل عنوان لهذا الخان. مثل ما قلنا لكم إنه لكل خان اسم معين يختص بتجارة شيء من المنتجات، الرز أو الملح أو الحرير. طبعاً الإيبك هو الحرير، من تسمعون مثلاً أو تقرون هنا بتركيا إيبك يولو اللي هو معناته طريق الحرير. ذكرت التقارير بأن سوق الحرير القديم في بورصة كان في الواقع بمثابة عاصمة للحرير في العالم، فقد بني كوزا هان للاستفادة من هذه الصناعة المحلية المزدهرة ولتعزيز مكانة المدينة كمركز عالمي لتجارة الحرير على مدار 500 عام. إلا أن هذا الأمر لا يزال محل نقاش، وعلى الرغم من ذلك فهذا الأمر يدل بالفعل على أهمية هذا السوق ومدينة بورصة في التاريخ التركي. هسه قتيبة صاعد طبعا فوق بالمسجد مال الخان، هسه حياخذكم هو ويشوفكم المسجد. وعلى الرغم من أنه اليوم لم يعد سوق الحرير القديم في بورصة مركزاً ذو أهمية كبيرة كما كان هو الحال قديماً، لكنه مكان رائع للزيارة والتسوق ما بين أجمل المنتجات المحلية الرائعة، حتى أنه يمكن أن يكون الآن أفضل مما كان عليه سابقاً بفضل المزيد من التنظيم والتوسع في المنتجات، خاصة مع اتصاله بعدة أسواق مشكلة فيما يعرف بالسوق المغطى في بورصة. وفي هذه الأيام تم تحويل الطابق الأرضي من كوزا هان إلى حديقة شاي جميلة مع الكثير من المقاعد المتاحة للجميع. تعرفون طريق الحرير اللي تكلمنا عنه بالحلقة كوستامونو انه كان يبدي من الصين وينتهي عند مدينة بورصة، ولهذا السبب تشوفون انه مدينة بورصة بها كثير من الخانات، لان الخان هو المكان اللي يصير به استراحة التجار، وطبعا يجيبون وياهم منتجاتهم والاشياء اللي يجيبوها من مختلف انحاء العالم. مدينة بورصة تشتهر كانت سابقا طبعا بإنتاج الحرير وصناعته، كانوا يزرعون أشجار التوت اللي تتغذى عليها دودة القز. طبعا هذا كان الكلام سابقا، حاليا بدأت هذه الصناعة تقل تدريجيا بسبب الحرير الصناعي اللي تنتجه الصين، لكن الآن موجودة هسه مثل ما تشوفون بهاي المحلات اللي موجودة بهذا الخان الحرير الصناعي، وإذا كان موجود الحرير الطبيعي فعادة تكون أسعاره جدا غالية. هسه خليني أشوفكم نماذج من الأشياء الموجودة من الشالات والحجابات ونشوف الأسعار اللي بيها. مثلا هذا هنا تشوفون هاي هنا ب10 ليرات، طبعا هذا مو حرير، هو أقمشة بس شالات عادية. المحلات اللي تكون عادة تبيع الحرير الحقيقي تكون يعني مرتبة، محلات غالية تشوفوها. هذا هنا محل مرتب يبيع الشالات اللي مصنوعة من الحرير الطبيعي. طبعا شفنا هنا السعر الشال الواحد ب400 ليرة، شوفوا الفرق. هذا مثلا ب400، هذا يعني قماشاتها تجنن روعة، حتى المحل مرتب. شوفوا الألوان تجنن صراحة، بداعة، الواحد يحير ايش ياخذ.
شوف هاي هنا حتى ملابس مصنوعة. الله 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 الله، شوف هاي أشياء ايش قد حلوة. شلون الوان هيك فرايحيه يجنن. اشياء الصراحه يعني بداعه. شوف هذا يا الله. وأثناء تجوالنا بسوق الحرير التقينا بأحد أصحاب المحل وزودنا بمعلومات عن صناعة الحرير، وقال: صناعة الحرير الطبيعي المنتج عن طريق دودة القز شبه ميتة، و75% من الموجود حالياً في كوزهان من الحرير هو حرير صناعي، وهذا الحرير الصناعي هو الخيار المفضل والأنسب لصناعة الشالات الخاصة بالحجاب. وأكثر من 75% من الحرير الصناعي الموجود حالياً منشأ الصين والهند وأوزبكستان، لكن تأتي الصين وأوزبكستان بالدرجة الأولى لإنتاج الحرير الصناعي. أما بالنسبة للأسعار فهناك فرق كبير ما بين الحرير الطبيعي والصناعي. فمثلا سعر شال صغير جدا مصنوع من الحرير الصناعي هو $6 فقط، في حين لو كان نفس هذا الشال مصنوع من الحرير الطبيعي لكان سعره وصل إلى $47. Şimdi bunu da mesela onun içinde ölü böcek var. Şöyle sallayın, tık tık sallanacak zaten. صحيح. هاي بها دودة القز، هذا هو اليرقة، وحتى هسه أسمع صوتها، قالوا شوفوها وهزوها موجودة بداخلها، هي هاي اللي يصنعون من عندها الحرير. وحالياً استخدام الحرير الطبيعي محصور لإعطائه كهدايا ذات قيمة، ويتم توارثها من جيل إلى آخر نظراً لقيمتها. الملكة إليزابيث تخيلوا بال2007 اجت على الخان مال كوزهان، وافترت بداخل الخان وفاتت على هذا المحل اللي شفتوا الصورة به، تريد تشتري يعني او تشوف الاشياء الموجودة، ويقولون ظلت تعامل صاحب المحل على قال لها $50. قالت له لي بيش تحسب لي اياها، اني ملكه وعلى قد حالي، ملكه شويه تنزل لي من عندها. بعدين يقول لك طلعت يعني كلش يعني ما شاء الله عليها حصي. بس كذا بدي اشاق وياكم. بعدين رحنا سالنا صاحبه المحل وقلنا لها اشترت شيء، يعني هي كانت تقول ايه فاتت للمحل وعجبتها هي هاي الشغله اللي كانوا مصوريها واشتريتها يعني. للأسف خلصت جولتنا اليوم بأسواق بورصة القديمة. إن شاء الله حبيتوا المكان، حبيتوا الجولة اللي خاصة بالأسواق هذه. تبون رأيكم وتعليقاتكم راح نشوفها كليتها. شاكرين لكم المتابعة، مع السلامة. طبعا هذا حالنا حاليا وراء الكواليس. من الساعة 7 قاعدين الصبح حتى قبل 7 احنا دا نصور. والى حد هسه الساعة 7:30 تكسرنا على الاخر. كل هاليوم سواقه، بس والله العظيم ما اشتريت فشي. عبالكم طالعه بس طلعت بخاولي واحد لانه بدأوا يعزلون ما لحقت، كنا دا نصور. فهذا الشيء اللي ما تشوفوه انتم وراء الكواليس. انا قاعده هسه لله يا محسنين. ما قتيبه خطيه انتهى على الاخر. مدينه بورصه تشتهر بصناعه الحديد. صناعه الحديد يا حديد.